اللي يبغى يشتري اغراض من Rocket League عندك موقع Rocket League Exchange، الرابط في الوصف، وال credit عندهم ارخص من اللعبة، فاي احد يشتري لا تنسى كود VSL راح يخصم لك 3%. الموقع متوفر فيه كل شيء يخص Rocket League، سواء على Steam، Epic Games، PlayStation، Xbox. يعطيكم العافية، الرابط في الوصف. السلام عليكم، اليوم جايبكم مقطع جديد، اليوم مقطع ردة فعل، لكن ردة فعلي على game Falcons ضد Dignitas. فقبل ما يبدا المقطع، اللي ما اشترك يشترك، فعل زر التنبيهات وزر ال like اذا عجبكم المقطع. موقع Rocket League Exchange، اللي يبغى اغراض Rocket League كود VSL يخصم لك 3%. يعطيكم العافية، خلونا نبدا. بسم الله. What a perfect stadium for the two teams to take to the field against one another. Like the Nest said, a matchup full of 1v1. من 7 game، okay، best of 3، best of 7، يعني واحد فاز 4 خلاص يعتبر فايز يعني. Falcons started off overextending just a little bit and Dignitas is a name that is synonymous with Rocket League. يا ساتر يصده. Keeps the first play out. The second, لا. no chance. Falcons definitely look pretty fast to the ball, but Dignitas are not letting them. يا اخي ما شاء الله على لعبهم، والله Falcons مكسرين الدنيا، ما شاء الله تبارك الله. القمر 2، يا ساتر. Just hit it really hard. Tries to steer the ball away from the rest of the side of the field as we go backboard. That's a bounce. يا ساتر يصده. لا تقول لي هدف هذه بعد. اوه والله قوية الشوطة والله، والعارضة اللي خربت حتى صده، اسمع عليه. Okay, that's the one for them. This might actually يا عيني يا شيخ، يا اخي ما شاء الله عليهم والله، الثلاث ذولي لعيبين مرة، ما شاء الله تبارك الله، الله لا يضرهم، والله يوفقهم ان شاء الله. ايش قاعد يسوون؟ شيء مو طبيعي يعني، فترة قصيرة سووا اشياء ما حد سواها ابد. Anybody to challenge him. يقطع ام ال fake، يا ساتر يا ال fake، شوف ال jump reset وال fake، 3-3 كله من جرة، ويا ساتر يا الله والله damn. يا عين يا احمد. okay هذا تو مرسبن. Going their way on the respawn. Yeah, really nice respawn there from Jarius. They'll be delighted to see. يا عيني ال redirect يا احمد، يا عيني يا عيني يا عيني. Second goal for Falcons. اساطير قسم بالله. Okay. They all out boost, so I think they knew. طبعا بشرح لكم شيء، انا البطولة خلصت، يعني قاعد اسجلها بعد ما خلصت، فهذه افضل لقطات للبطولة، فما شفتها وقتها لاني كنت مشغول، لكن قاعد اشوفها الحين مثل ال highlights، يعطيك افضل الاهداف او يعطيك الاهداف بالضبط عشان المقطع ما يطلع طويل يعني زي كذا. اللي ما اشترك يشترك و like. ها 2-0، باقي دقيقتين ونص. لا لا لا، مرة ثانية مرة ثانية، يا ساتر والله مجنون، ما شاء الله تبارك الله. يا ساتر والله ما شاء الله عليه، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. Praise that pretty much offers him that they respect him so much that, hey, I don't want to go for this, maybe you should. يو 4-0. Look at the fake as well. Khaled fake وطقه مثل الذين، شوف كيف. يا ساتر والله damn. All the way through London, but he's feeling speedy in his قراها قراها. played car historically. I think Okay. if you turned off the nameplates, you can always identify جاب العيد. who Ahmad is on the field. Oh no, Ahmad! ايش فيهم؟ ما حد خش. اللخمة ولا ايش؟ We've got Scrub there. We've got Jack there as well. 3 ضد 1 كانوا. Completely misses. والله نطته ما شاء الله تبارك الله سريعة، والله سريعة، اول ما نزل على الارض على طول راح الكورة. okay قام يفجرون. Actually replayable. Look at this. So many infield bumps. يا عيني صده، يا ساتر. That was exceptional. يا ساتر. Oh, surely it goes. لا تكفى، لا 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 لا، والله حرام ذي تجي قسم بالله بعد اللي سووه ذا كله، يا الله يا القهر، حتى صكت في العارضة بعد. I just have to dart everywhere فجر. at the moment on this pitch. Everyone's going for bumps. لا يا الهدف. But apparently Jack. هدف الهدف، يقهر يقهر يقهر، يعني قاعد يمشي معه. لا وخالد بعد صدم ترك. In games 1 and 3, they're overcommitting, not necessarily with positioning, which is by the way what Dignitas have just done. هدف غريب كله ما في حد في المرمى، انا قلت شكل باحد بيصده ويكملون، شات شوتة يا ساتر. No one's back. Did you just يعني مع ان السرعة ما كانت مرة 51. It's really become just a tussle in the midfield. okay jump Trying reset. to find these bumps. Here is Ahmad. Reset. يا عيني، يو باقي الاخير بس. In time. Okay، تفجير تفجير تفجير، يعني ترك ما خلى الكورة زي كذا الا ضامن خويه وراه، يعني ما تصرف تصرف ثاني، بس جت تفجير في وقت غلط، انكبه شوي. لا، okay. أوه. Redirect. لا، ما معي boost. تكفى، لا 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 لا، ايوه، يا ساتر يا ساتر يا ساتر يا ساتر، وش ذا الحشر؟ والله حشرنا حشر. يلا روح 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 يا عيني. يوه. ثلاثتهم كلهم في المرمى، مستحيل تسجل. هدف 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 هدف. يو يا الباص يا ترك، والله باص مجنون. لازم واحد يرجع، لازم واحد يرجع، تكفون. يا ساتر الشوطه، اوه يا ساتر، اي فجر فجر، ايه يا ساتر يا عمي انزلي. هذه هدف هذه هدف. يا ساتر والله يبلكه. Jump reset. يوه وش ذا؟ Okay، كان ناوي يفجر. جول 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 جول، تكفى جول عاد. يا ساتر والله حاشرينهم حشر فالكونز، حرام ما يفوزون في ذا ال round، حرام والله حرام. Okay، كمل كمل كمل. يا ساتر يا ساتر، تكمل 4 دقائق وما خلص هذا. جولك، إيه جيت ثاني. يو ال game، يا ساتر والله خيرا، والله توترت. الحين 2-2. Okay، يا عيني يا حمد يا مجنون، اول 5 ثواني، الله يا اسطوره، ما حتوقع ال jump الثاني هذا بسرعه. يا ساتر، nice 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 nice. يا عيني خالد، احمد احمد، يا ساتر، إيه يا ساتر، ايه يا شيخ، ايه خالد، والله ترك ما قصر بعد، والله مشى فيها مشي، شوف كيف بتفيكوا بعد. يا عيني يا عيني، 2-0، يا عيني، والله العظيم البطولات زي كذا متعه، بالذات اذا شفت شباب سعوديين يعني يلعبون بطولات زي كذا وقاعدين يجدون العالم ما شاء الله، اقسم بالله يجيك حماس مو طبيعي. انا ما ادري شلون جاء الهدف. Okay، تبلك هنا، nice nice، double touch، nice، حط assist. يا ساتر والله لعبوه صح. هذا اخر game، هذا اخر game، اذا فازوا فالكونز خلاص. والله العظيم اساطير. هدف وراه بسرعه، هدف وراه، تكفون. يعني ايه الهدف، هدف وراه على طول، والله العظيم اساطير، ما شاء الله تبارك الله، فاهمين بعض، والله فاهمين بعض. بغى يصده، والله والله بغى يصده. لا، الهدف هدف ما له داعي، يقهر، ما مع boost ولا شيء. سمعت ال jump من عند خالد، شكل نط بالغلط ولا شيء، النقطة الثانية يعني. هذه هدف، يعني الشوت يا خالد، اخ ما شاء الله عليه، والله يلعب بالفنك لعب ما شاء الله تبارك الله، ما قد استحد يلعب زيه. وبنتي ال game. يا ساتر يا ساتر يا ساتر، ايوه، لا تقول لي هدف، لا تقول لي هدف، لا تقول لي هدف. يا ساتر، ما لمست الارض، كمل، هدف. ايه يا احمد، والله العظيم علق وصف، والله العظيم شكرا على المتعة اللي قاعد يشوفها. شوفوا الحماس، شوفوا الحماس. طيب يعطيكم العافية مشاهده، ان شاء الله استمتعتوا ولا ما لا استمتعت مرة، والله العظيم تمنيت اني شايفها live، معلق عليها live. لكن للاسف انشغلت يعني. فيعطيكم العافيه، اذا عجبكم المقطع لا تنسون like واشتراك وفعل زر التنبيهات، وانا اراكم على خير، في امان الله، سلام.